السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا فيديو جديد دائما في لي بولينوم، الناس ديال الجبر، اس ان واقيلا فيزيك و لي سي ام اي مات انفورماتيك. دونك اليوم غادي نشوفوا كيفاش غادي كومون تروفي، كيقول لك في لا كيسيون كومون تروفي لو بي جي سي دي ديال واحد البولينوم. كيعطيك دو بولينوم، كيقول لك كيفاش زعما حسب ليا لو بي جي سي دي ديال هاد لي دو بولينوم. دونك مثلا كما كتعرفوا ديجا درنا هضرنا على لا ديفيزيون اوكليديان، يعني باش نلقاو لو بي جي سي دي كنديروا دائما القسمه الاوكليديه. دونك مثلا كتكون عندنا واحد البولينوم ا ديفيزي على البولينوم بي، كتعطينا واحد الكويس كيو 1 وواحد لو ريست ار 1. دونك هاد بيان سور الدوغري ديال البولينوم ا خصو يكون كبر يساوي سوبيريور ايغال الدوغري ديال بي. فلوكا فاش كنلقاو فاش كنلقاو الدوغري ديال ا صغر من الدوغري ديال بي، اش كنديروا في هذه الحاله هذه؟ كنديروا كنديروا دونك العكس، يعني كنديروا بي مقسومه على ا. في الحاله فاش كنلقاو الدوغري ديال اكبر من الدوغري ديال بي كنديروا العكس، كنقسموا بي على ا. دائما كتكون الدوغري ديال هاد البولينوم اللي هنايا كتكون كبير على هادي. المهم دونك دابا حنايا كنلقاو يعني فاش كنخدموا لا ديفيزيون ديالنا حتى كنلقاو لو ريست. دونك يعني كنديروها ا كتساوي لينا هي بي فوا كيو 1 زائد لو ريست. هذه هي باش كنكتب، هذا هو ليكسبرسيون فينال اللي كنكتبوا ملي كنكونوا لقينا لو ريست، كنكتبوها على هذه الطريقه هذه. دابا غادي نشوفوا، قال لك سي الا لقينا لو ريست ار 1 ايغال 0. في الحاله فاش كنلقاو ار 1 كتساوي 0، دونك في هذه الحاله البي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي هو بي. اما في الحاله فاش كنلقاو سي ار 1 ديفيرون دو 0، يعني كنلقاو واحد التعبير، اش كنديروا اوتر ديفيزيون اوكليديان، يعني كنشدو هاد بي كنقسموها على ار 1 على لو ريست اللي لقينا، يعني كنديروا لا ديفيزيون اخرى، يعني كنديروا بي ديفيزي بار ار 1. وكذلك كنلقاو عاوتاني دائما واحد كيو 2 او واحد لو ريست 2. يعني هذا اش كتعني؟ دائما عندنا بي كتساوي هي ار 1 فوا كيو 2 زائد لو ريست، حيتاش ملي كتكون حسبتي لا عوضتي هذا الشيء كامل بالاكسبرسيون ديالو كتلقى بي. المهم ديما كتكون عندنا هاد ليكريتور هادي. دابا عاوتاني كنشوفوا الحاله سي ار 2 ايغالا 0، دونك البي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي ار 1. دونك كيساوي ار 1. سي عاوتاني لقينا ار 2 ديفيرون دو 0، دونك اش كنديروا؟ عاوتاني كنديروا لا ديفيزيون القسمه الاوكليديه عاوتاني كنديروها في. دابا كنشدو عاوتاني ار 1 وكنقسمو عاوتاني على ار 2، يعني كنديروا القسمه الاوكليديه عاوتاني ار 1 مقسومه على ار 2، كنلقاو واحد لو كي 3 وعاوتاني واحد لو ريست 3. ودائما كنكتبوها على هذا الشكل هذا، ار 1 كتساوي هي ار 2 فوا كيو 3 بلس ار 3. نفس الشيء كنقولوا عاوتاني سي ار 3 ايغال 0، دونك البي جي سي دي ديال ا و بي كيساوي هي ار 2. سي ار 3 ديفيرون دو 0 كنديروا عاوتاني لا ديفيزيون القسمه الاوكليديه عاوتاني ديال ار 2 على ار 3 وهكذا. كنديروها فيغ حتى نوصلوا ار ان ايغال 0. دونك
فاش كنوصلوا هاد ار ان ايكال زيرو يعني البي جي سي دي ديال ا بي شنو هو دائما الا لاحظتوا هنايا نشوفوا الاولى الا لاحظتوا هنايا البي جي سي دي ديال ا بي هو بي البي ديال الثانيه عاوتاني البي جي سي دي ديال ا بي هي ار ا اللي قبل منها وهنا عاوتاني ديال ار 2 هي ار 2 اللي قبل منها دونك البي جي سي دي كيساوي هي ار ان موان 1 مزيان فلوكا ديال ار ان ديفيرون دو زيرو يعني كنبقاو حنايا نديرو هاد لا ميثود هادي يعني كنقسمو فيغ ضروري خصنا نوصلو في الاخر داك ار ان لي ديفيرون تا زيرو غادي يكون كيساوي لنا 100% واحد الكونستانت يعني في الاخر كنبقاو نديرو لا ديفيزيون حتى كنوصلوا واحد الكونستانت يعني فاش كنوصلوا لواحد لا كونستانت يعني كنحبسوا دونك فاش كنوصلوا باللي ار ان ديفيرون تا زيرو يعني ايكال واحد لا كونستانت يعني كيعني باللي البي جي سي دي ديال ا بي هي واحد غير فاش كنوصلوا عقلوا ديما فاش كنوصلوا ار ان كنبقاو نديروا لا ديفيزيون ولكن منين نوصلوا باللي ار ان كتعطينا واحد لا كونستانت يعني دونك راه ما كناخذوش لا كونستانت ونقسموها على دونك راه اوتوماتيكمون البي جي سي دي ديال ديك البولينوم ديفيزي بار ديك البولينوم كتعطينا واحد هذه هي قاعده ديال هاد البي جي سي دي دابا غادي نشوف معكم واحد ليكزامبل باش تفهموا مزيان دونك دابا غادي نشوفوا هاد ليكزامبل هذا اكزامبل سامبل قال لك كالكولي لو بي جي سي دي دو ا اي بي يعني عندنا ا ايكال اكس اوس 4 موان 1 اي بي ايكال اكس او كاري بلس 1 دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا البي جي سي دي ديال هذا سي ان اكزامبل سامبل يعني سهل تبع معايا دونك ديما ردوا البال لو دوغري ديال الاخصها الدوغري ديال اللي غنديفيزيو على الاخر خص ديما هذا يكون كبير دونك هنايا الدوغري 4 وهناك الدوغري 2 دونك غادي نقسموا هذه على هذه سي العكس دونك راه ضروري خصك تقلبهم ماشي ضروري اننا ديما نقسموا ديما الدوغري كبيره مقسوم على الدوغري اللي صغر يعني غنشدوا دابا اكس اوس 4 موان 1 ديفيزي بار اكس او كاري بلس 1 ça marche c'est un exemple facile يعني simple باش نحس دائما القسمه الاقليديه باش عندنا هنا اكس اوس 4 يعني خصنا نضربوا اكس او كاري بشي حاجه باش تعطينا اكس اوس 4 يعني هي اكس او كاري في اكس او كاري كتعطينا هي اكس اوس 4 سي موا اكس او كاري فوا 1 كتعطينا هي اكس او كاري دونك 4 مع 4 دون 0 ناقص 1 دونك هنايا عندنا ناقص اكس او كاري وهذه غنهبطوها حتى هي ناقص 1 شي حاجه نضربوها في اكس او كاري تعطينا ناقص يعني غنضربو في ناقص 1 ناقص 1 اكس او كاري هي ناقص اكس او كاري ناقص في 1 في 1 هي ناقص 1 وهنايا ناقص بيان سور 0 ناقص 1 زائد 1 0 شفتوا دونك دابا في هاد لوكا لقينا لو غيست ايكال 0 دونك البيج دونك باش ما تنساوش ديما خصكم تبقاو تكتبوا عندنا ا ديما اش كتساوي قلنا هو الكيسيون اللي لقينا يعني هو اكس او كاري زائد 1 فوا هذه هي بي فوا الكوسيون اكس او كاري موان 1 بلس لو غيست اللي هو 0 دونك لو بي جي سي دي ديالنا هذه راه بحال ديك الكتابه اللي وريت معكم دابا هي بي فوا كيو ا يعني لو بي جي سي دي ديالنا هو بي دونك نكتبوها هنا باش نلقاو لي سباس بي جي سي دي كتساوي ديال ا او بي ايكال هي بي اللي كتساوي هي اكس او كاري بلس 1 هذا سي ان اكزامبل سامبل يعني كيفاش نحسبوا لو بي جي سي دي نتمنى تكونوا فهمتوا القاعده غادي نشوف دابا معكم واحد ليكزامبل ثاني ديال ديك لوكا ديال فاش ما كان ديما فاش لوكا اللي وريتكم كنقسموا فيغ حتى نوصلوا ار ان ايكال ديفيرون تا 0 ايكال ان كونستانت دابا غنشوف هاد لو دوزيام اكزامبل ديال فاش غادي نحصلوا على ار ان ديفيرون تا 0 فيغ حتى نحصلوا على ار ان ايكال واحد لا كونستانت دونك تبعوا معايا غادي نديروا لا ديفيز ديما ردوا البال الدوغري دونك دو اكس اوس 4 انا ما عندناش يعني دونك اكس اوس 3 ديفيزي بار اكس اوس 4 موان 2 اكس اوس 3 بلس 1 ça marche
دونك شي حاجه هنايا نضربها باكس اس 4 تعطيني، دونك خاصني غير 2 يعني فادون 2 اكس اس 4 ناقص جوج في جوج هي 4 اكس اس 3 بلس 2 avec le signe moins يعني هادي فادون 0 x اس 3 moins يعني بلس 5 x اس 3 دونك موان 2 هاد الموان 2 هنايا. كما كتلاحظوا عندنا هنايا لوغيز ديفيرون تاع 0 الدوغري ديالو دونك صغر من هادي يعني راه ما يمكنش ليا نكملها ديفيزيون اقليديين. دونك لو دوغري ديال لوغيست 1 او ديفيرون تاع 0 دونك البي جي سي دي ما غاديش نقدر نلقى هنايا، خصني ندير لا ديفيزيون ديال هادي على هادي يعني دونك اكس اس 4 موان 2 اكس اس 3 بلس 1 مقسومه على 5 اكس اس 3 موان 2 دونك شي حاجه نضربها في 5 تعطيني اكس اس 4. دائما بقاو ديروا هكا باش ما تلفوش فوا واحد لا كونستانت هذه اللي كنقلب عليها فوا 5 اكس اس 3 خصها تعطيني اكس اس 4 دونك يعني كتساوي هي اكس اس 4 على 5 اكس اس 3 يعني اش كتساوي نختزلوه بهادي غتعطينا هي اكس على 5 يعني غنضرب هنايا في 1 على 5 اكس دونك وهاد دونك دابا غادي تعطينا هنايا اكس اس 4 موان وهادي ناقص 1 على 5 فوا 2 غتعطينا هي ناقص 2 على 5 اكس هادي تعطينا 0 ناقص 2 مع زائد ناقص 2 لا وي نو سي هادي دوغري 3 وهادي 1 دونك غادي تبقى في بلاصتها يعني ناقص 2 اكس اس 3 زائد 2 على 5 اكس زائد 1 مزيان ندير هكا دونك سا مارش يعني هنايا خصني عاوتاني شي حاجه نضربها في 5 اكس اس 3 تعطيني 2 دونك عندني هنايا واحد خصني نضربها في 5 اكس اس 3 خصها تعطيني ناقص 2 اكس اس 3 هنايا دونك اش كتساوي هي ناقص 2 اكس اس 3 على 5 اكس اس 3 اختزلوا هنايا تعطينا هي ناقص 2 على 5 دونك غادي نضربو هنايا في ناقص 2 على 5 باش تعطينا هنايا هي ناقص 2 اكس اس 3 ناقص في ناقص تعطينا زائد 2 هي 4 على 5 صا مارش دونك هادي غادون 0 و 2 على 5 ما كاينش اكس دونك غتبقى في بلاصتها هنايا زائد 2 على 5 اكس ناقص 1 ناقص 4 على 5 هنايا 1 ناقص 4 على 5 تعطينا هي 5 ناقص 4 تعطينا 1 على 5 دونك زائد و1 على 5 كما كتشوفوا لوغيست عاوتاني ما يمكن دوغري اكس 1 وهنا عندنا اكس 3 يعني ما يمكنش ولوغيست عندنا كي ديفيرون تاع دوغري ديالو ديفيرون تاع 0 دونك لوغيست عندنا ديفيرون تاع 0 دونك غادي نديرو لا ديفيزيون اقليديا عاوتاني الثانيه يعني غنشدو هادي نديفيزيوها على هادي 5 اكس اس 3 ناقص 2 مقسومه على 2 على 5 اكس بلس 1 على 5 سي بون. ديما ردوا البال للدوغري خص ديما هنا يكون كبر من هنايا كذلك شي حاجه نضربوها في 2 على 5 تعطينا هذه يعني في 2 على 5 اكس ايغال 2 اكس 3 يعني اش تعطينا هنايا 5 اكس اس 3 فوا 5 على 2 اكس لتحت يعني هنا تعطينا هي 5 اكس او كاري سور 5 في 5 هي 25 على 2 اكس او كاري دونك غنضربوها هنايا في 25 على 2 اكس او كاري ça marche دونك تعطينا هنايا 5 اكس اس 3 ناقص هذه ضربناها يعني تعطينا 25 5 في 2 يعني 25 على 10 دونك راه غادي نختزلو تبقى لينا 5 على 2 اكس او كاري هنايا زائد دونك هذه راه 5
وهي تعطينا 0 ناقص 2. دونك هنايا اكس او كاري، دونك غتبقى هي ناقص 5 على 2 اكس او كاري. ما نساوش ديك ناقص 2 الفوق. سا مارش. دونك هنايا مازال لقينا عاوتاني هنايا دوغري. دونك غادي خصنا شي حاجه نضربوها في 2 على 5 تعطينا هي ناقص 5 على 2 اكس. دونك كنديرو عاوتاني ا فوا 5 على 2 فوا 2 على 5 اكس كتساوي لنا، خصها تعطينا ناقص 5 على 2 اكس او كاري. مزيان. دونك ا كتساوي هي ناقص 5 على 2 اكس او كاري فوا 5 على 2 اكس. اكس غتكون لتحت هنايا اكس. سا مارش. دونك هنايا غتعطينا 5 في 5 هي 25 ناقص 25 نختزلو باكس تبقى لنا اكس، و 2 في 2 هي 4. دونك غنضربو هنايا هنا في ناقص 25 على 4 اكس. دونك مزيان، يعني هادي غنضربوها تعطينا هي ناقص 5 على 2 اكس او كاري ناقص، وهادي غنضربوها هنايا تعطينا هي 25 5 فوا 4 يعني 25. دونك 25 فوا 1 تعطينا 5. هنايا ما كاينش المقام الموحد. دونك المهم غنديروها هنايا باش ما نتلفوش كاع حنايا. دونك غنديرو ناقص 25 على 4 اكس في 1 على 5 شحال تعطينا هي. دونك اكس غتكون هنايا المقام نضربو 4 في 5. هنايا نختزلو كاع حنايا. هنايا 25 هي 5 في 5 دونك غتمشي لنا 5 وغتبقى لنا هنايا هي ناقص 2 على ناقص 2 على 4 نو غتبقى لنا هنايا ناقص 5 على 4 اكس. سا مارش. دونك هي ناقص 5 على 4 اكس. دونك هادي غتعطينا مع هادي 0 وغتبقى لنا هنايا 5. بلاتي نكملوها هنايا بلاتي نسالي معكم هنايا. دونك ناقص مع ناقص تولي زائد 5 على 4 اكس، وهاد ناقص 2 ما تنساوهاش ناقص 2. غنكملو هنايا في ورقه باش ما سا مارش. هنايا وصلنا دابا كما كتشوفوا هنايا. دونك راه مازال يمكن لينا نديرو دونك هنايا باقي. دونك خصنا نضربو هنايا شي حاجه عاوتاني باش تعطينا 5 على 4 اكس. دونك ما بقاش لي سباس مي غادي نحاول ما امكن. دونك غادي نشوفوا هنايا واحد نضربوها في 2 على 5 اكس خصها تعطينا 5 على 4 اكس. تبين معايا هنايا. دونك اش كتساوي لينا هي 5 على 4 اكس فوا 5 على 2 اكس. دونك 5 في 5 تعطينا 25 جوج 4 في 2. دونك غادي هنايا نديرو زائد 25 على 8. سا مارش. دونك هنا تعطينا هي هنايا غادي نكمل هنايا غتعطينا هي 5 على 4 اكس موان 2. دونك غادي نضربوها غتعطينا هي 5 على 4 اكس و 25 في 8 على 5. دونك غتعطينا هي 25 على 8 في 1 على 5 هي وصلنا هنايا. ما كفانيش لي سباس المهم عاودتها هنايا كتبتها باش ما ترونوش. دونك وصلنا هنا. دونك دابا غادي نضربو هنايا شي حاجه في 2 على 5 اكس باش تعطينا 4 على 5 اكس. يعني هي دائما نديروها هنايا كاع هنايا فوا 2 على 5 اكس خصها تعطينا 5 على 4 اكس. تبعين معايا. دونك كتساوي 5 على 4 اكس فوا
5 على 2 إكس. إلا اختزلنا هنا إكس إكس غتبقى لنا 5 في 5 هي 25، 4 في 2 هي 8. دونك غنضربو هنايا في 25 على 8. دونك زائد 25 على 8. دونك هادي تعطينا هي 5 على 4 إكس ناقص و 25. 5 في 8 هي تعطينا 40. دونك 25 على 40 غنختزلو تعطينا هي 5 على 8. دونك زائد 5 على 8 هذه مشات عطاتنا 0 ناقص 2 ناقص 5 على 8 هي تعطينا ناقص 2 ناقص 5 على 8 هي اش كتساوي هذه هي 8. 8 في 2 هي 16 ناقص دونك 8 في 2 هي 16 ناقص 16 ناقص 5 تعطينا هي موان 21 على 8. دونك لقينا اون كونستانت. هذا هو المثال اللي شرحت لكم ديال البي جي سي دي. خصنا نلقاو فيه اون كونستانت. دونك فاش كنكون نلقاو اون كونستانت دونك راه البي جي سي دي كتساوي 1. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا معايا كيفاش كومون تروفي ان بي جي سي دي ديال دو بولينوم. سواء كان كاين دي زيكزامبل اللي ساهلين بحال المثال اللي درت معكم الاول، وكاين هذا فاش لوكا اللي كنبقاو نديفيزيو نلقاو واحد لا كونستانت. دونك فاش كنلقاو لا كونستانت دونك ديما عقلوا على هذه كدير لا ديفيزيون ديما كتلقى لو ريز ديفيرون تاع 0. دونك يعني كتحاول ما امكن دير لا ديفيزيون حتى كتوصل لو ريز ايغالا واحد لا كونستانت، حيت ما يمكنش انه ديما سي فغي ديما غيبقى يكون ديفيرون تاع 0 ولكن حتى توصل لواحد لا كونستانت. يعني فاش كتوصل لا كونستانت راه ما يمكنش نديروا حنايا لا ديفيزيون على واحد لا كونستانت. دونك فاش كنلقاو لا كونستانت يعني البي جي سي دي كتساوي 1. المهم طولت عليكم في هذا الفيديو هذا في هذا التمرين حيت فيه شويه الخدمه لي ديفيزيون القسم بزاف. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا و بون كوراج، و زعما خليو لي لي كومونتير ديالكم باش نعرف انايا واش وصلكم لو ميساج كوم يلفو. المهم شكرا، الله يوفق، الله يسر الامور.